اجيب لك الخدام يما وجاي اهو. ايوه قشطه، بدور عليه بس مش عايز يعدي ولا ايه؟ انا داخل باشا. بعد اذنك بس ثانيه واحده بس. قوم حبيبي عامل ايه؟ انا ثواني ماشي يا ماما. ماشي لقيته اهو، هجيبه. خليك ثواني هجيبه واطلع خلاص. يلا قوم. ازيك يا باشا؟ اهلا بيك. عامل ايه؟ بقول لك بس خمس دقايق بس. خمس دقايق تشيل عفش من هنا بس كده، تنقله مع العربيه. عفش مين يا بي؟ عفش امي. طب مجنون يا ابني، عفش امي هيتنقل من هنا. يلا حبيبي امشي يا باشا. اراضيك يا ابني. وقت راضي مين يا ابني؟ شوف انت نفسك عامل ازاي. امشي يا عم انت. امشي يا انت. ده الاستروكس وال شوف يا واد. انت ثانيه واحده بس. ولا على الصبح ما تجننيش عليك. ثانيه واحده عايز اقول لك حاجه. ما تجننيش عليك يا عم على الصبح كده. ما تدقناش يا عم. هقول لك حاجه. ما تدقناش يا عم. بلع الصبح بلع. امشي يا عم. يلا بضايه بقى. اسمعني بس يا باشا. يا دي امشي. اه احنا كنا عايزين يا ده. هضربك يا هضربك. بقول يا اخويا انت عايز ايه؟ يا اخويا يلا يا عم امشي. يا بابا سيف ولا غير. يا اخويا ازيك يا غالي؟ عامل يا عم مجنون يا عم. بيقول لي تعالى شيل العفش. طب يلا عشان امي مستنيه فوق. يلا انت كمان يلا يا امشي. يا ده امشي. عايزين بغل زيك كده. امشي يا عم. تعالى امي. لا ده امشي. يا حاضر يا ماما. طيب ايه يا عم؟ يا فتحت منكم. عايزين خدام حلو زيك كده. خدام حلو يا سلام. اقول لك حاجه. اقول لك بس. بس اقول لك حاجه. تشوف مين يا صاحبي؟ تعالى يا اقول لك الحكايه. تعالى بس. تعالى بس. انا موك كل الاثنين النهارده. ثانيه واحده. ولا عايز ايه؟ صل على النبي يا عم. انت في ايه؟ عايز ايه؟ لا انا جاي اهديك. اه عايز ايه؟ صل على النبي. انت عارف اللي واقف قدامك ده يبقى مين؟ اه مين ده؟ واحد خاله تاجر كتاكيت. اه اهلا وسهلا. إيه ما شاء الله عنده كميه كتاكيت كتير قوي. اه كان بيصدر لمصر كلها. اه لم كل الكتاكيت اللي في السوق. اه كبرت فاهم، بقت فراخ وبقت طويل. فانا واحد يعني ما شاء الله انت فاهم. تمام. وفي انت انا لما تشتغل خدام يوم وهتراضي بس خدام يوم وحط امي ما انا واقف. خد يا دي يا ابني. ولا بس هقول لك حاجه ورب الكعبه. والله اقول لك حاجه. والله اقول لك حاجه. ثانيه ثانيه. والله اثبت ياه. اه اثبت ياه. والله العظيم بصوت. اثبت ياه. بص بص ده مقلب والله. مقلب والله. اثبت ياه. ثانيه واحده معاك. بنهزر معاك. اه بنهزر معاك والله. ايه كاميرا خفيه بتهزر معايا؟ والله يا عم انت مين يا ده؟ انت اشتغل والله صاحبي. انت على راسنا قسما بالله. بس كده انت مين عشان تهزر معايا؟ صل على النبي. صل على النبي. انت مين انت؟ تمام. صل على النبي. اه صل على النبي. كاميرا خفيه والله. كاميرا خفيه والله يا عم. والله انت على راسنا. بص والله انا جاي بنهج خايف. بس ما تزعلش والله من اللي حصل. الله انت على يا عم. يلا طول والله. بص اقول لك على حاجه. طب ثانيه واحده. توكل على الله يبارك. طب هقول لك حاجه. خلاص امشي بس. والله انت على راسنا. انا مش عايزك تزعل. والله لا ما يقدروش يزعلك خالص. لا لا الله. بص ما تزعلش بس. اللي حصل والله انت فوق دماغي طبعا. واللي حصل ده كله كنا بنصوره. بص كده الكاميرا فوق هنا كده. بص كده عند العربيه ديت. ماشي يا عم حصل خير. ما تزعلش بقى من اللي حصل يا عم. حصل خير. موافق بس اللي حصل ده ازاي؟ يا عم زين. اه واتكسرت الحمد لله. ده باظ يا نجم حبيبي.